الأول وهو بيحكي مع الأستاذة. لا تخاف أخي عمران، راح تسألني عن أبي. شو أول مرة بروح لهنيك يعني؟ روح روح، كأنك شفت هيك مدعية من قبل. احترق المسكين فرمان. المسكين هو أول ضحية لعشق المدعية ليلى والمعلم. ألو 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 معلم؟ عمران أنت شو عم تخبص؟ شو عم خبص معلم؟ هي مرت أخونا ليلى، عفوا رح صلح، أختنا ليلى ليش تستدعي فرمان؟ وأنت ليش ما رحت مع فرمان؟ معلم أنا لهيك اتصلت. ماشي حاتصل بليلى. مثل ما بدك معلم. آخ شو عملت أنا؟ عمران ما أغباني. عرفت شي حسني؟ معلم دورت بكل المقابر وحدة وحدة وسألت حتى وصلت لبلده، لا حدا دفن باسمه ولا اجاهم طلب دفن باسمه. ابني بيكونوا ما دفنوه باسمه. ايه ما ضل غير اسأل انكر ونكير عنه معلم. تسألهم لما بكلفك بمهمة بتعملها على اصولها. معلم انت مضطر تقتلني بهيك حالة، لاني ما بقدر اسألهم وانا عايش، بعدين بالعادة هن اللي بيسألوا على فكرة. حسني اطلع لبرا. خلص فهمت عليك معلم. معلم شو قلنا عند ليلى هلأ؟ بدي احكي معها حتى ما تشتغل بالولد. تشتغل معلم، منخلص شغلنا بالاول ومنجيب الولد. عبد الحي اذا كارا سمع رح يعلق على ليلى. ماشي معلم، منخلص شغلنا بالاول ومنروح. معلم منوصلك على العدلية ونحن منكمل. برافو عليك عابد. لا تصعب القصة. عبد الحي هي ما لها علاقة، لا توجع لي راسي. طفي المسجلة؟ لا لا علي لي الصوت. تعال فرمان لشوف. مريني حضرة المدعية. ارتاح. شلونه والدك؟ عفوا ما فهمت شو قصدك. عم بس.